السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة، ومرحبا ب les abonnés تاعنا جداد خوتنا عائلة أثاث ثقة. يعني تعرف la chambre امايا deux خوتنا عاود ولات بقوة، ورانا متواجدين معكم. وكما يقول لك يعني احنا رانا لنا غير باش نعاونوكم خوتنا، وانتم اللي راكم رايحين تستفادوا خوتي. السعر تاعها الامايا deux هذه تواسي 21 مليون 800، 21 و 800 مع النقل والتركيب، 48 ولاية خوتنا، 48 ولاية. والخشب تاعها hêtre يعني الزان كما نقولوا حنايا خوتي، الخشب بزاف. وكما يقول لك يعني شرفتونا بحضوركم اللي زارونا في المحل، يعني راهم يعرفوا المعاملة خوتنا، وحنا ça fait plaisir، شرف لينا وشرف ليكم تاني. راح نوصف لكم la chambre امايا deux. امايا deux هذه خوتنا فيها quatre portes coulissantes كيما راكم تشوفوا فيها، فيها زوج panneaux وزوج miroirs. نبدا لكم بالباب الايسر خوتنا، finition ما نحكي لكمش، خدمنا لها design تاعها هذا بزاف شباب، درنا لها poignée قوة. عندك مخدوم بال 45 كيما راكم تشوفوا فيها، يعني خرج تحفة ما شاء الله. le haut تاعها بزاف simple كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي. ال métrage تاع l'armoire هذه 2 مترات و70 خاوتنا. في ال milieu خاوتي درنا لها deux portes fumées كيما راكم تشوفوا فيها، خدمنا لها poignée يعني قوة ما شاء الله، درنا لها poignée تاعها قوة. و toujours خاوتي كيما راكم تشوفوا بال 45 ثاني design تاعها قوة ما شاء الله. le bas تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا مرفود على القاعة. كيما ضربتو فيها المحا خاوتنا la chambre هذه من برا راكم شفتوها من برا. دوكا ندخلو لداخل. بسم الله خاوتنا، نبداو على الجهة اليسرى. فيها quatre étagères خاوتي، حاب يقول 5 دفات. و finition خاوتنا ال chant تاعها خدمناه لكم بالالومنيوم تاع les étagères. ال bas و le haut multiplié خاوتي بال 12، يعني حاجة قوة ما شاء الله. الصحة ما نحكي لكمش خاوتي، كاع multiplié داخل puisque هاد la chambre في ال hêtre، حاب يقول دراهمك في جيبك. نروحو لل milieu خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها. ال milieu تاعها يعني خرج قوة بزاف شباب، درنا لها 3 séparations داخل. بسم الله. عندك فيها طاجيره زوج، جهة تاع تعلق la traîne وجهه تاع تعلق la traîne. وزدنا لكم خاوتنا من فوق caisson، من تحتها فيها tiroir هاوليك. حاجة تحفة ما شاء الله. toujours خاوتي نوضح لكم يعني حاجة قوة bien finie. وحنا خاوتنا يعني كيما نقول لك حنا avant arrière hêtre. ان شاء الله تعجبكم هاد la chambre puisque حنا تعجبنا بزاف خاوتنا، وربي يحفظكم اللي راهم يتابعوا فينا. نزيدو نروحو الجهة اليمنى خاوتنا. واش كاين على اليسار؟ كاين على اليمين quatre étagères plus 5 دفات. حب يقول ترفد خيرك يا ربي ما شاء الله. نزيدو نروحو خاوتي، كنتو مع l'armoire كيما راكم تشوفوا فيها. دوكا نوضحوا لكم le lit تاعها، البونك تاعها اللي خرج بزاف شباب وقوه ما شاء الله خاوتنا. وال métrage تاعو يعني في المعقول 1.60 sur 1.90، متر و60 على متر و90 خاوتي، يعني كلش موضح. نروحو tête de lit، tête de lit تاعها خاوتنا capitonné كاع في l'antitache. ال motif اللي درناه في البيبان في l'armoire درناه لكم هنا، toujours 45 في ال coin. ما شاء الله خاوتنا finition finition. hêtre، ما عندك ما تهضر. زيدوا خاوتنا نوصف لكم ال petit dossier تاعها اللي خدمناه لكم panneau، يعني ما شاء الله مرفود على القاعة. toujours 45 خاوتي، ال design toujours يتبع. نروحوا la table de nuit تاعها خاوتي. la table de nuit تاعها خاوتي عائلة اثاث ثقة يعرفوها، شحال من واحد يشوفها يحسب فيها tiroir واحد، وهي لا لا خاوتي. نوصفها لكم من برا، خدمناها لكم panneau 45 toujours، ال motif toujours يتبع، يجي متناسق معاها. الداخل خاوتي فيها tiroir ما شاء الله غامق خاوتنا، و toujours نوضح لكم ما فيهاش واحد، فيها زوج، secret toujours لتحتها. يعني ما شاء الله. les pans de lit تاعها خاوتنا ما شاء الله حاجة bien finie، يعني يجي كاع fermé باش ما يبانش ال sommier من الداخل. نروحو خاوتي ال coiffeuse تاعها، يعني شغل المعروفة coiffeuse تاعها فيها 4 pièces خاوتنا، يعني شغل حاجة قوة ما شاء الله. وكما يقول لك يعني فيها console plus les tiroirs plus l'encadrement تاع coiffeuse. ونخليكم هديه في الاخر خاوتنا، نبدا لكم بال console تاعها، يعني اللي خرجت شابه ما شاء الله 45 toujours. الزجاج تاعها bien، فيها tiroir، قاعدة تاعو panneau. الانسان يشوف روحو كيما راكم تشوفوا خاوتي، يعني تشوف روحك كامل ما شاء الله. نروحو l'encadrement تاع coiffeuse تاعها. coiffeuse تاعها فيها خيرك يا ربي، cosmétique complet يجي لداخل خاوتنا، يعني tiroir غامق، فيها 3 tiroirs 1 2 3. وقلت لكم هديه، يعني شغل درناها لكم surprise خاوتنا، يعني كيما يقول لك احنا رانا لهنايا غير باش نوضحوا لكم الامر خاوتي. درنا لها بوف اللي خرج تحفة ما شاء الله، تولي au même temps bureau coiffeuse bureau. كيما راكم تشوفوا خاوتي، يعني la chambre كنتو مع la chambre امايا deux خاوتنا، امايا deux هذه خاوتي المعروفة عند محل لات اثاث الثقة خاوتي. وكما يقول لك يعني احنا رانا لهنايا غير باش نكبروا بكم خاوتنا، ما تنساوش les j'aime les commentaires و les abonnés bien sûr. والسعر تاعها خاوتنا نعاود نوضح لكم 21 مليون و800، 21 مليون و800. وال pack اللي راكم تعرفوه خاوتنا، اللي راكم تعرفوه ال pack واش فيه بال D 25، فيه matelas D 25 و sommier coffré و porte-manteau و بوف وزوج مخايد ومسند 3 ملايين. وبال D 30 خاوتنا 3 ملايين و500. ال matelas برك تتبدل، ال matelas D 25 حب يقول كثافة تاعها 25، وال D 30 خاوتنا la densité تاعها 30، و l'épaisseur تاعها toujours 20 خاوتنا. وما تنساوش ثاني نقطة نوضحها لكم، عندنا transport montage 48 ولاية خاوتي، من 1 ل 48 48 ولاية. نوضح لكم خاوتنا، لا عجبناكم ان شاء الله اتصلوا، وكما يقول لك زورونا المحل. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. ربي يحفظكم ويعطيكم الصحة، سلام.